يا الله. السلام عليكم شباب، متاح ان شاء الله روزيلا نثية شباب، مثل ما تشوفون ريش كامل وطيرة جاهزة، لازم حلة ما تطلع من عندها. سعرها 100,000، مكان بغداد الحسينية مال راشدية. الرقم مالتي شباب موجود بالوصف، اللي يحب يشتري يتواصل وياي ان شاء الله ما نقصر وياه. طيرة كلش حلوة ومال بيت مال محمية. هاي شكلها وريش كامل وطير عراقي، لا استيراد ولا هاي، صار لها كوم بالمحمية. هاي شكلها قدامكم كلش حلوة وخشنة وريشها كامل.